خوت، سمعوا هاد الصوت هذا. هاد الصوت هو اللي كتسمع شكون غادي في الطريق ونكسير تسمع قرر. هذا السبب ديالو هو لاكس بيستون. هذا شوف هذا مزيان، وهذا فيه واحد لوجو ديال طق طق طق. هذا في كسيراتو فاش تكون غادي في الطريق تسمع طرر، والسبب ديالو هاد لاكس بيستون هذا.